صباح الخير، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ويكون يوم سعيد عليكم. ان شاء الله هنعمل مع بعض النهاردة الكفتة المشوية. زي ما انتم شايفين طرية ومستوية كويس جدا، وطعمها بجد والله ما يتوصفش. تحفة بكل المقاييس. انا هعملها لكم بطريقة مامتي، وان شاء الله هتعجبكم جدا لما تجربوها. سهلة وبسيطة ومفيهاش اي افتكاسات. تمام، عندي حوالي كيلو لحمة مفرومة، عندي كمية من الكزبرة متقطعة، وكمان عندي حوالي بصلتين كبار مبشورين، مش بشر ناعم ولكن يعني بشر كبير شوية. انا بحب البصل يكون ظاهر في الكفتة وبيديها طعم جميل كده. تمام، انا عندي كمان التوابل الناشفة، معلقة كبيرة من الملح، ومعلقة اصغر شوية من الفلفل الاسود، وعندي بهارات اللحمة، وعندي حوالي 4 معالق من البقسماط. تمام، البهارات اللحمة عبارة عادة عن جنزبيل وقرفة وهيل مطحون او اللي هو الحبهان، وورق لوري، وممكن كزبرة ناشفة. تمام، زي ما انتم شايفين انا اخدت بس البصل نفسه وسبت السوائل اللي فيه كلها، عصرته في ايديا علشان مش عايزة سوائل كتير في الخليط بتاعي علشان ما تفكش مني الكفتة وقت التسوية. هبدأ اقلب كويس كل المكونات مع بعض لحد ما احس ان خلاص الملح داب، والفلفل الاسود خلاص اتشربته اللحمة، والبقسماط ما بقاش ظاهر تحت ايدي كده ولا حاسة بيه. المرحلة دي يعني مهمة جدا، يعني ان احنا نقعد بقى كده نقلب كويس ونتأكد ان الدنيا اتوزعت بطريقة كويسة ومتساوية في كل الاتجاهات، والسوائل كلها اللي في اللحمة دوبت المكونات الناشفة بتاعتي، يعني ما عدتش حاسة بالملمس بتاع الملح ولا البقسماط ولا الفلفل الاسود. كل ما نقلب اكتر كل ما هتبقى النكهة متوزعة كويس وهيبقى الطعم فظيع، وصدقوني هيعجبكم جدا على قد ما هي بسيطة، ولكن طعمها بيبقى طري، يعني بيبقى القطمة بتاعتها طرية، وكمان بيبقى الطعم فظيع، يعني هتعجبكم جدا. اخر حاجة بقى قبل ما ابدأ التصبيع هي ان انا بحط حوالي معلقة كبيرة من زيت الزيتون، لو حسيت ان العجينة بتاعتي محتاجة عشان تبدأ تتعجن معايا كويس. تمام، لو حاسين ان الدهون في اللحمة المفرومة بتاعتكم يعني كافية والتصبيع هيبقى سهل معاكم كده، خلاص مفيش مشكلة، مش لازم خالص تضيفوا اي اضافات. بعد كده انا جبت صينية وبدأت اوزع عليها تصبيعة الكفتة اللي انا عملتها. طبعا حابين تعملوها مفرغة من جوه مفيش مشكلة، اللي هيفرق بس في وقت التسوية اللي مفرغة هتستوي اسرع شوية من اللي مش مفرغة. زي ما انتم شايفين كده اخر مرحلة هصبع الكفتة تصبيعة تخينة مش رفيعة، وهي كده خلوا بالكم ان هي كده كده هتكش معاكم شوية، ويعني الافضل ان انتوا تطولوها، ولكن على حسب برضو اللي انتوا ترتاحوا فيه. هصبع كل الكفتة بقى وابدأ اوديها على الفرن، وفي درجة حرارة عالية جدا ادخلها الفرن وانتظر بقى لحد ما تستوي. درجة الحرارة لازم تكون عالية عشان ندي صدمة كده للكفتة تتغلف من كل الاتجاهات علشان ما تفكش معايا ولا يتغير شكلها. تمام، بعد كده هبدأ بقى لو في حد مثلا حاسس ان هو عايز يديها وش كده تحت الشواية، مفيش مشكلة تدوها الوش. في تسوية الكفتة ناخد بالنا علشان ما ننشفهاش جامد، يعني هي مش عايزة تستوي فترات طويلة، وفي نفس الوقت يعني نديها سواها الكامل وكل حاجة عشان يعني ما تبقاش اللحمة فيها نية، ولكن برضو ما ننشفهاش. يعني ما نسيبهاش فترة طويلة في الفرن، يعني الموضوع ممكن ياخد حوالي تلت ساعة بالظبط ويمكن اقل كمان على حسب التصبيعة اللي انتم مصبعين بيها الكفتة. بعد كده هكون بقى محضرة حتة فحماية حلوة كده، ودي طبعا حاجة اختيارية، ونبدأ نحطها في ورقة فويل او في طبق ونقطة زيت كده ننزلها عليها، تبدأ بقى تطلع لنا البخار بتاع الفحم، ونغطي على الكفتة وتبقى طعمها كأنها مشوية على الفحم، وان شاء الله تعجبكم جدا يعني. وزي ما انتم شايفين كده دي النتيجة النهائية بتاعتها،
والطعم كان حلو قوي وعجبت كل اللي دقها، يعني كل اللي دقها قال عليها جميلة جدا وطرية وهشة. يعني صدقوني مش هتندموا لو جربتوها.